بسرعة روكي امسكه قبل ما يهرب بالمصاري. لك يسعد امك والله انك كفو، طول ما عنا هيك كلاب مثلك ما حدا رح يقدر يسرق من المدينة شيء. يسعد امك شو كفو. وانا كمان بدي صير كلب حراسة. حراسة شو؟ انت خرية ما فيك تحرسها. لك لا تحكي معه بهي الطريقة حبيبي، لا ترد عليه، بكرة بتكبر وبتصير اقوى كلب حراسة بالمنطقة كلها. ايه والله رح صير مثل هذا الكلب البوليسي، ومن هي اللحظة انا حارس هذا البيت، واللي بده يسرق منه اي شغلة رح اعضه من طيبة قلبه. لك والله جوعان، شو هالبسكوتات هدول مبينين ظراف ولي على قلبي لاخذ لي عضة. ايه روح لا تعمل لي كلب حراسة هلا. هذا توم عم يسرق بسكوت. إيه تعال هون يا اخو الشحاطة كمشتك. لك طول بالك، مو بسكوت هي نظارات. شو وكذاب كمان يفضح عرضك. لك برافو عليك يا بطل. وهلا بدي اياكم تعتمدوا علي بكل شيء، رح احرس هذا البيت بكل قوتي. إيه تعالوا هون والله لادعس ببطنك يا جيري الكلب. تعالوا شوفوا صرت شرطي، مستقبل البيت بامان، لا تخافوا. اسمع جيري اسمع، قال بامان. لك يقبرني القوي اللي طالع لابوه. انت هلا صرت حامي هذا البيت، واذا حدا ما سمع كلمتك ناديلي لحتى افضح عرضه مين ما كان يكون. بس بدي افهم مين هالحصان اللي بحب الشتوية كلياتها مطر واعطله وطين. تعال هون بخش القلب، عم توسخ البيت بالطين، وهي رح اكتب لك مخالفة توسيخ البيت. بتاخذ هي المخالفة اللي عم تكتبها هلا وبتتحشى بالمكان اللي خطر ببالك هلا بهي اللحظة. احذر شو هو المكان اللي خطر ببالي بهي اللحظة؟ صراحة ما بعرف. طيب رح سهل لك اياها، المكان هو نفق مظلم ريحته طالعه، شو ما حزرت؟ لا والله ما حزرت. طيب يا حبيب قلبي. بما انه الجو صاحي هلا وقت السباحة بهالبحرة الحلوة. مخالفة، وقف عندك يا توم، هي مخالفة السباحة بالبحرة. إيه هات من ايدك والله ادحشت لك اياها ولي اجى ابوك. انزل لقلك لعندي. شو قلت حبيبي؟ وين بدك تدحش له اياها؟ عم امزح ولو. عم تمزح؟ قلت لي ما بتتذكر النفق المظلم اللي دحشت لك فيه المخالفة الماضية؟ على انه نفق مظلم عم تحكي؟ والله ما عم اتذكر. طيب شو نسيته؟ صار وقت العشاء هلا، اذا بده ينط الكلب الصغير وبده يخالفني بدي افضحه لعرضه. ايه هات لقلك. وهي احلى صندويشه لاحلى توم. العمى هي فاضية، وين راحوا الاكلات؟ جيري؟ مو انا اخذتهم. ايه والله لادعس ببطنك. لا بحياة امك استنى شوي لفهمك، وهي مخالفة توسيخ المنزل. لك مو انا، هات جيري. انا ما شفت جيري، انا شفتك انت. خذ المخالفة. وين حطها؟ هات لقلك، انا بقول لك وين تحطها. تذكر معي النفق المظلم، تذكر. انو نفق؟ طيب يا غالي، ما عاد انسى النفق بحياتي. تصبح على خير يا غالي. جيري اجى الاكل، يسعد دينك. هات لقلك البيتزا من ايدك لشوف. يا ابن الحرام تعال هون. نعم يا عمري، والله العظيم مالي عامل شيء، ليش هيك عم تحاكيني بهي الطريقة؟ تاركني نايمة وجايب بيتزا بالليل واكلها، يفضح عرضك شو بالحرام. فكرته هو اكلها. يفضح عرضه عم يمشي بنومه ويجيب اكل. ابو الجوج هذا الغبي رجع يمشي بنومه، يا رب يكون رايح يجيب اكل يا رب. ان شاء الله يا رب يجيب لنا بروستد داخلنا من البيتزا. لك اجى الاكل ابو الجوج، يسعد دينه. يسعد دينه. يفضح عرضك حبيبي، طلعت عم تمشي بنومك وانا مفكرتك عم تجيب اكل وتاكل بدوني. هات هالاكلات لقلك هاتهم. رايحة كب الاكل بالزباله، بخاف تكون جايبهم من شي مطعم وسخ. لك حرام عليك نعمة الله هي يخرب بيتك. تعال اخذك على التخت نطلع نكمل نومتنا، ويستر عرضك لا بقى تمشي بالليل وانت نايم. تعال معي ابو الجوج وقت الاكل، قال كبتهم بالزباله، قال مشان ما ناكل. اوب اوب ولي على قلبي البروستد. والله طيب هالبروستد لك توم. كل ابو الجوج صحة وهنا. اوب. كيف بدنا نحل مشكلة المشي بالليل وانا نايم؟ ما عم سيطر على حالي. لا تخاف حبيبي، عندي حل لهالمشكلة هي. رح اربط لك رجلك بالليل وانت نايم بالتخت مشان ما تمشي، بين ما نلاقي دكتور يعالجك من هالمشكلة. لا بعيد الشر، ان شاء الله ما بتلاقي دكتور يعالجه، بدنا نضل ناكل. والله مزبوط كلامك يا توم. ابو الجوج صاحبنا فاق يروح يجيب اكل، لعم يفضح عرضه مرته رابطته، رايح فك له الحبلة خليه يروح يجيب لنا اكل. الله معك يا غالي، روح الله معك والقلب داعي لك، سلم على ابوك يا ولدي. يا رب ما يتاخر. ان شاء الله يا رب. ابو الجوج اجت الفخاد، اجى البروستد، هات اعطيني لك، هات من ايدك يفضح عرضك، هات لهون. يا ابن الحرام انت اللي عم تبعتني اجيب اكل؟ العمى حبيبتي عم تمشي بنومك يعني ولا شو القصة؟ ليش هيك عاملة ايديكي؟ شوفي حبيبتي خير، بدك اعطيك الاكلات يعني؟ ليش هيك عم تطلعي فيني؟ اعطيني هالاكلات من ايدك، رايحة اعزم اختي على الغداء، اذا بتمد ايدك عليهم بدي افضح عرضك، فهمان؟ لك غدا شو الدنيا وش الصبح، خليكم قاعدين هون، رايح اجيب لكم اكل انتو اثنين مشان خوزقها لبنت الحرام. ولك عاش، يسعد دينك ابو الجوج. يسعده ابو التوم. توم وينك؟ الخطة جاهزة، بدنا نمسك الفارة اليوم. لعيونك معلم، الخطة جاهزة وعم استنى جيري يجي ياكل جبنة. وليه على قلبي؟ ليك شو في جبنة هون بهي الطيارة، ما حدا بيقدر يمسكني، لا توم ولا ابو توم. عطينا هالجبناية لإلا، في جبنة هون بتكفيني شهرين لقدام، دخيل الله انا. اي والله ما رح خليك تاكلهم، تعال اقول لك يفضح عرضك. مفكر حالك رح تمسكني بهي الشبكة؟ تعال. العمى شو هاد؟ لحظة ما كانت هيك الخطة. اخ يا معلم نتف لي شعراتي نتف. الخطة كانت نمسك جيري مو ننتف شعراتي، الله يسامحك يا معلم. لك دخيل ربك يا معلم، من الاول جبت لي طيارة لحتى اقدر امسك جيري الكلب، وهي طيارة احدث من طيارة جيري، ما عندك حجة ما تقدر تمسكه. اخ لعمى طلعت سواقتها صعبة، كان لازم اتعلم على سواقتها بالبداية. إيه ما راح تقدر تلحقني. إيه والله اذا بدي افتر غرف القصر غرفة غرفة لالحقك يا ندل. إيه خليك عم تفتر لقلك ما راح تقدر. إيه هلا بتشوف كيف راح اقدر. لعمى هذا مجومس بده يمسكني، لازم اعمل خطة الشمعة. كأنه الطيارة صار فيها شوب شوي وفي ريحة شي عم يحترق غريبة، شو هاد؟ لعمى طيبة قلبي عم تحترق، يفضح عرضك يا جيري، حدا يطفي لي النار مشان الله، ما عاد اقدر اقعد عليها بعدين. الحمد لله انطفيت. لعمى هبيت، يفضح عرضك يا جيري الكلب. لعمى عم تحترق طيبة قلبه وما كان يتركني بحالي. اي والله ما رح اتركك اذا بده يحترق القصر كله اليوم. احسن شيء اطلع على سقيفة، يخرب بيتك يا توم خنزر. اذا بتطلع على بطن امك جايبك اليوم يا ابن الحرام. لا يا توم يخرب بيتك، حرقت القصر والله، يقلعوني انا وياك اليوم من الشغل. توم حبيبي بتحمل اغراضك وبتنقلع برات القصر، ما عاد بدنا قطاط هون بالفندق، ولا تنسى تاخذ اغراضك مشان ما ادحش لك اياهم بطيبة قلبك، ماشي حبيبي؟ روح يقطعوا لعمرك، ألف فندق بيتمناني اشتغل عنده، رايح دور على شغل غيره. هيك ها، هي خلصنا من توم. يفضح عرضكم شو هاد؟ لعمى هي السيارات كلياتها الي؟ لك والله وضحكت لك الليالي يا جيري. وهلا عندي سؤال لكم انتم الناس اللي بتشوفوا الفيديو من البداية للنهاية، شو رأيكم تقترحوا علي اسماء كوميدية بدال توم وجيري؟ نخلينا نسميهم غير اسماء، يعني مثلا توم بنسميه شلاويط وجيري بنسميه زرنطيطة، مثل اسعد وجودة بضيعة ضايعة اذا بتعرفوهم. اكتبوا لي اسمائهم بالتعليقات، واكثر اسماء عليها لايكات رح اعتمدها ورح سميهم فيها، بس تكون اسماء بتضحك، يعني ما بدي اياها تكون اسماء عادية. انا تعمدت اسال هذا السؤال بنهاية الفيديو لحتى اشوف رايكم انتم بالاول، اللي بتشوفوا الفيديو من البداية للنهاية، انتم بتهموني اكثر من الباقيين، دخيل ربكم شو بحبكم.